نفطرو غير هنا في هذا الحال المغيم، حريره، زيتون، جلبان، عدس، لوبيا، كيما هنا. زيد شديتها الريح اللي راها ولا ريحنا ها يا هضره لي ديزير ماشي خير في هذا الطقس البارد. هاي سليطه واللوبيا، شوف القط راه متكسل، شوف راه قاضبها صح، لا غير هو اللي راه قاطفها. روح les pêcheries هنا تاع saumon بزاف عليهم، خرج ب 600,000 شوية بعدا زعما تاكل تتشبع، فاهم؟ C'est trop cher و quantité صغيرة، ها ال problème هذه هي. ولا تضرب سردينه par exemple كيما المغني يضرب سردينه، ولا normal تضرب سردينه، تضرب سردينه صحيت. موزايك كاين؟ لا. هيا عطيني واحدة سبرايت خليني نعميها. وا صغيرة صغيرة اختي، وا شوية هريسه اخوا. هذا هو جوا، وا جوا. شوف سبرايت مكاش، كاينه حمود. عطيني حمود تاع بلادي. معليش. صاي صحيتي اختي. خويا لبلابي راك فاهم في هذا الطقس المغيم. مغيمه يا حي، بسم الله. الشباب. نبغي نغمس. خمس حبات كروفات pour 300,000، 300,000 خا. وزيد بزيادة اليوم قاعد نشوف كلش خاوي، la plupart مبلعين mauvais temps mauvais temps ولا ما كانش الغاشي غير تسمشو. هادشي علاش بيعو غالي. وهذاك le restaurant هذاك الشباب هذاك خلاص نسيت يسموه، vraiment c'est un restaurant شباب زعما كتريح، زعما كتريح c'est la classe. Mais في الحوت انا ما نبغيش نحط لي جوج حبات تاع كروفات ويدير لك garniture يحسبها لك 300 دينار، فهمت؟ انا ما نبغيش ال bling bling في الحوت. الحوت نبغي ناكل بيدي راك فاهم، هكا كروفات نقيها بيدي وناكل وندير الليم وراك فاهم، وعامر روحي زيت شحال حيب راك فاهم. اللوبيا كنت وحشتك يا اللوبيا، هذه غايبة هذه. البارح اختها درتنا عدس طاكيجه، عدس الاحمر بالخروطه والثوم، واليوم لوبيا فين تاع خوخ فاهم. هذا الوقت ال frangin تاعي كان عندها restaurant voilà، هيا كان يجي عندها واحد ياكل، هي ي demander نص حريره، داير شلاغم هو moustache، دوك اللي عندهم ال moustache طاويين كيما تاع بكري، الناس بكري جيب ال moustache classique laser، ايا ي demander غير نص حريره يريح وياكل لك فريته تاع خبز محالي. من بعد كي يجي نايض يقول لك عطيني morceau تاع كارت مسح، هي يقعد يمسح في ديك الشليغمه تاعه، ايوا يدير هكا زعما ينقي في سنية فاهم، هو ضرب غير نص حريره. كان مجنة مورا تخيل، يقول لي شو، يقول لي غادي ياكل لي كاع الخبز، ياكل نص حريره ويضرب معاها كاع الخبز والله. مراد حي والله ضحك. هي ماشي خير هكا لوبيا سلايطه لازم تكسر لهيها. سلام سلام انا برد الحال. تروح فيها يجيب لك ربع حبات كروفات تاع البارح، كروفات ماشي قال تاع البارح ولا تاع البارحين. هي كي تجي تخلصها يقول لك 600,000. والله حلفت عليهم les pêcheries هنا تاع سلامة. وهران لا، وهران نفطر في par كيما كنتو تروحوا معايا في باري فيش تاع قنبيطه، ندخل نضرب فيها سيبينيكو، نضرب فيها يجيبوا لي les garnitures من عندهم، le riz demander salade de poulpe، demander منا كريفات، يجيب لك لا رواية، ما يجيبلكش 5 حبات، يجيب لك plat 2000 دينار 2500 تاع plat معمر، vraiment plat معمر، ندير 5 حبات. لوبيا ماشي غاية لوبيا بالبلابي راك فاهم، جات في وقتها. هذا تنصب النو تطبعها، تصب النو. اللهم غيثنا غيثا نافعا يا ربي. عرقانة فاهم. اوه خلاص الوالدي ها قاطعة قاطعة يا بحينك. الله تحية حمو بيضة. بغاني يقولها جيب لي تاع الزاج، بغاني يتقلش ما يبغيش يخلص. جابت روحها، جابت روحها. يعني مخليه على هواه وصار لك الريح، صار لك les saisons. نوغاني في الفصول الأربعة، مشتاء وصيف وخريف. لا غلطة. Le roi du لوبيا هي قانونيا normalement ناكل سلاطه هي الاولى، بصح حنا عندنا في عند DZ كلشي بالمقلوب. يا يعقوب يعقوب وناس مارسي كلشي بالمقلوب. دير هذه هنا باش ما دير هذه شطيح. هي مزيره فيها la vinaigrette. هاي سلايطه، عندهم سلايطه، عندهم الجلبان، عندهم salade، عندهم deux salades، salade de riz. انا ما بغيتش ندير فيها مايونيز وكلشي، pas mieux que سلاطه حشيش، هذه صحية. الحمد لله. خيار، البصل، الزيتون. لا هذا découvrir تاع هاد ال restaurant كاع سموه، c'est une découverte. شوفوا les prix كنخلصو نقول لكم شحال. ريدي زاد فطرنا هنايا. شحال في ميزكم شحال جاتني؟ لوبيا، سلطة خضراء، وقرعه حمود، 45 mille. مليحة، ما كنتش تقارعوا في اللوبيا على بالي بها. على بالي بلي ما كنتش تقارعوا في اللوبيا، تقارعوا في الحوت. هنا les quantités ماشي عارف كيفاش خويا، و malgré que عندهم الحوت ما شاء الله. من استراليا هنايا في ال port انا كليت الحوت تخرج من نيفي. من كي نكري هنايا ونهود le port نشري ولا soit نروح لل marché couvert ولا الحوت ما شاء الله منه وعليه. بصح في les pêcheries خويا يعطوك غير كما قال لك مغني، كي قال لي ديك المعنى ذاك النهار المغني يعرف يقول هو هذا المعاني يتخيزوا ولا مانيش عارف. هذه تاني تحفوها، انا نوريكم هذه ونخليكم بعد. شوف كي هنايا في مستغاليم، شوف هنا في مستغاليم دايرين un agent sécurité، ها هو هنا راه واقف هنا راه يعس على هاد البلاصة اللي نقوها وستيكوها. ها هو l'agent sécurité. رانا باغيين في بلعباس كذلك كيما هكا يديروا des agents اللي يعسوا كيما في par exemple في كيقولوا لها بولفار تاع صومام، باش تقعدوا الورود نقيين كيما هكا، تعطي نظره شابه لمدينة سيدي بلعباس، فهمت؟ هذا هو. مانيش عارف علاش ما يديروش عساسه كيما بكري كنا دايرين. بكري كانوا دايرين عساسه في ال rond-point تاع Petit Vichy، نعقل تاني كان الورد كيما هكا الورود وكلشي، فهمت؟ حنا لا، ما ديروا الورد كيما هكاك ومن بعد يسمحوا، راك فاهم عرفتي كيفاه. شوف المستغالميه هنا في الولايات تاعهم، شوف الورد وكلشي، mais كاين un agent اللي ما يعس، كاين jardinier اللي كل صباح يجي يزقيها، فاهم؟ l'entretien. حنا نافورة وحده، نافورة وحده ما قادوش يستحافظوا عليها، سواها لهم في سبيل الله حسناوي هذه بغي باش فاهم. المهم les DZ منا غادي نقضوا الطاكسيات ونروحوا غير l'agence directe. سيت نبارطاجي معكم le maximum اليوم من مستغاليم باش نوريكم كيفاش ديروا، كيفاش تركبوا، وما بقى عليكم تجوا تزوروا مدينة مستغاليم، مدينة مضيافه، ناس مستغاليم ناس كرمه كما قلت لكم في la vidéo. وهذه هي، ها هما الطاكسيات هنا ب 300. بغيت اليوم بغيت نبارطاجي معكم كي ديروا واحد كي هكا كيكون dégoûté ولا يبغي يدير un petit tour par exemple هنا في مستغاليم كي يدير. ها هو كيما هذا تاريخ غادي يحط عند l'agence، يعني عند l'agence. دروك انا نوصيكم غير حاجة في مستغاليم، الركبة vraiment ثقيلة، OK؟ كي تبغي تفوت نهارك في مستغاليم au moins منا كي تبغي تروح faut pas dépasser 3 تاع حشيه، ما تفوتش 3 تاع حشيه، خاطر كي تفوت 3 تاع حشيه يا صاي تقعد ركبه قليله، ماشي ما تلقاش كاع، بصح تلقى clandestin يقعد فاهم يبروفيتو هما. donc de préférence جيبها زوج ونص حتى 3، ايا فاهم وعطيها. هذه هي. وبغيت نقول لكم هذه الخرجه كاع تاع اليوم شحال نقامت لي، باش ما تقولش باللي دراهم كبار ولا ça dépend تاني. كيما اليوم ما فطرت شفتوا معايا انا بارطاجي معاكم كلشي. اليوم ضربت فيها البلابي في هذا الطقس المغيم والبارد، فهمت؟ والسلايطه الله الله كلشي بيها بالركبه تاعها وكلشي من بلعباس حتى مستغاليم aller-retour 150 في كلشي بيها بالفطور. يا درا les DZ كيما نقولوا حنايا 5 اورو، كلش هذا 5 اورو باطل. فهمت؟ علاه واحد يليق يدير شوية le courage، الانسان يليق له يخرج يشوف يبوجي يعرف وحده، فهمت؟ هذه هي. اليوم ان شاء الله فدناكم. انا كنت كما قال لك اليوم كانت تالفه، قلت نهود مستغاليم، ça fait longtemps ما رحتش مستغاليم، وبغيت نشوف واجهه البحر جديدة سلامه كيفاش خدموها. donc انا ما نعزش في هاد الصوالح. ودروك غادي نقضبوا طاكسي numéro سوريا باذن الله حتى لمدينة سيدي بلعباس، OK؟ وكي نوصيكم ثاني حاجة، كي ما تلقوش طاكسيات par exemple بلعباس تكون ثقيلة، parce que بلعباس شوية ثقيلة الركبة، روحوا على وهران، دير وهران، دير مستغاليم وهران، ومن وهران نروح بلعباس، فهمت؟ هذه هي. اي تحياتي les DZ، وان شاء الله نوصلوا بخير على خير، وان شاء الله tout à l'heure عندنا الوقت ولا نقصروا معكم شوية. ايا tout à l'heure les DZ، ما تنسوش تجمجمونا parce que رانا نوريكم كيفاش ديروا ومنا. ايا تهلوا نتوما في الجماجيم وحنا نتهلوا في ال partage. ايا تحياتي، ciao ciao.